السلام عليكم. مع حلول سنة جديدة 2024 تفكرنا الرجال تا هما بالنسبة للكادوات، حيت déjà البارح حطينا ديال البنات ودابا غادي نحط لكم ديال الدراري. انا اللهم بارك. غير هو باش نذكركم، راه البارح درنا ال cadeau ديال البنات تا هو، راه اللي دا ما تياخذ من عنده معاه ال cadeau، وتا ديال الرجال تا هو راه درنا معاه ال cadeau. ها هما. المهم انت طليت تشوف اخويا، مكون من 5 قطع: جيل استحمام، الروح ديال الريحه، بارفان، هما راه كلهم باينين. هذا الاولاني، كادويات راه باينين. هذا الزواقه الثانية، انا اللهم بارك. انا طليه ضرب ليا طليله، حتى حاجة ما كاينه فيك التعيين. انيق اوريك بارفان ديالو راه معروفة مليحة. الثمن ديالو 150 درهم، الثمن ديال البيع 150 درهم ومعاه ال cadeau. هادو جوج موديلات، ها الموديل الثالث ها هو. انا اللهم بارك. انا ضرب لي على اللوين، راه كلهم باينين. جيل الاستحمام، الروح ديال الريحة، بارفان مزيانه، بخاخ ديال الجسم، جيل الاستحمام باينين. هذا بالنسبة لل taille الكبيرة. بالنسبة لل taille الصغيرة ديالهم كاين عندنا الشكل هذا هو الاول، ها هو راه باين، دايرين ليه الزاشيه ديالو، حتى هو راه نفس الديكور، غير هذا taille صغيرة شوية وناقصه فيه واحد البياسه، الروح ديال الريحة الصغيرة راه ناقصه. انا اللهم بارك. هذا الثمن ديال البيع ديالو 100 درهم، هذا 100 درهم وتا هو راه مع ال cadeau، يعني اي حاجة دوزناها في الفيديوهات هنايا كلهم معاهم ال cadeau. هذا 100 درهم البيع ديالو. كاين عندنا التشكيلات هادو، هذا اللهم بارك، الاناقة والجمال، الزرق مع البيض جا في سر. الثمن ديالو 90 درهم، 90 باش كيبقى 90 درهم. ال cadeau باش كيتغلف راه على حسابنا، cadeau ديال الغلاف راه على حسابنا ما كنتخلصوش فيه، حتى هو راه مع ال cadeau، كتختار التوشيه اللي بغات. هذا الاولاني، كاين عندنا الثاني ها هو. هذا الريحة ديالها راه معروفة، براند. انا اللهم بارك. الثمن راه 90 درهم، 90 درهم الثمن مناسب. كاين عندنا هذا حتى هو الاخراني، انا اللهم بارك. ونتمنى من الله تدخل علينا هاد السنة ديال 2024 بخير وعلى خير وبلا كثرة الهمومات. الله يسخر الجميع. اللي طلع لي الفيديو يبارطاجي، ومرحبا بكم.